يصدق بأن هرة قد تكون السبب الرئيسي لتقرير مصير استيطان الإنسان بمنطقة ما من المناطق. ومن منا لا يصدق بأن الماء قد يتحول من رسام ماهر ونحات بارع إلى جرافة تشق الصخور وتدلل الجبال. ومن منا لا يصدق بأن للملح طعما أمر من الملوحة، وأن ظهورا آدمية كانت تستخدم لحمله. أسئلة تختبئ الإجابات عنها بين أعالي قمم جبال الأطلس الأقصى، حيث الأرض أمامنا قاحلة جرداء ذابلة بكماء. هكذا نشد الرحال إلى منطقة تدلى أزلال للسفر عبر رحابها، حيث تفضي لنا بأسرارها المكنونة وتفتح أمامنا سجل التاريخ ودهاليز الأطلس الموصدة. تبلغ مساحة منطقة تادلة أزلال حوالي 980 ألف هكتار، ويبلغ عدد سكانها ما يناهز 460 ألف نسمة، وتقدر نسبة الساكنين في القرى ب92%. قبل تأسيس دولة الأدارسة كانت سهول الأطلس المتوسط معمرة بالأمازيغ الزاناتيين وأمازيغ لواتا، الذين كانوا يعيشون على الترحال والتنقل بين مدينة مكناس وضفاف أم الربيع، بينما كان الصنهاجيون يقطنون في الجبال المشرفة على الأطلس. ورغم قلة المصادر التي تناولت الحقبة التاريخية المهمة لهذه المناطق، فإن الكل يتفق على أنها كانت مرتع الديانتين اليهودية والمسيحية قبل مجيء الإسلام. وفرة المياه في هذه المناطق ساهمت في خلق عملية الهجرة والاستيطان وتكوين قبائل متعددة تمتزج فيها جميع الأجناس المكونة للشريحة الاجتماعية المغربية. لم تقتصر الهجرة على الراعي والفلاح والمهني، بل شملت كذلك رجل الدين أمثال مولاي سعيد أحنصال مؤسس الزاوية الحنصالية. ينتسب مولاي سعيد أحنصال إلى الشرفاء الأزارسة، ويحكى أنه تابع دراسته العلمية في مناطق شتى بعدما حفظ القرآن في سن مبكرة وقرأه بقراءته السبع. وقد أنهى جولته العلمية بمدينة أسفي، حيث مكث عند شيخه سيد محمد الصالح مدة غير يسيرة. وبأمر من شيخه نزح من مدينة أسفي سنة 800 هجرية من شهر شعبان، وذلك لنشر العلم وتعليم الدين الإسلامي، بعدما زوده الشيخ المذكور بنصائح هامة. الدوايا والقلم، الشباب، العلم والقرآن عند ولادك إن شاء الله.
المغرب سبب الزاوية عند ولادك إن شاء الله. تكون الزاوية عند ولادك يكرموا الفقهاء والمساكين. بسم الله. السيف السبب الجهاد في سبيل الله. الله يربحك إن شاء الله ويرجعك على العمل إن شاء الله. وضع الشيخ رهن إشارة تلميذه حمارة رمزا للتواضع وعدم التكبر، كما سلمه هرة علامة الإقامة، وأوصاه بأن المكان الذي سيفقدها فيه هو مكان إقامة الزاوية. ومن مدينة أسفي انطلق راحلا إلى أن وصل إلى مكان يسمى أمزراي قرب أكديم، حيث فقد الهرة فحط الرحال وأقام الزاوية. بعد زيارتنا لزاوية أحمصال المبرمجة ضمن المحطات السياحية المهمة بمنطقة أزلال، اتجهنا للبحث عن الماء الذي غادر القمم نحو المغارات والكهوف. كثيرة هي المغارات والكهوف التي تنتشر بين تلال وجبال الأطلس الأقصى. في منطقة أيت محمد بمفردها توجد 26 ما بين كهف وغار. يبلغ ارتفاع مدخل مغارة إفري القيد 8 أمتار وعرضها 12 مترا، وتتميز الأروقة الداخلية بمساحاتها الممتدة على طول 200 متر، تبدأ واسعة وتستمر في التقلص والضيق كلما زاد طولها، الذي يصل إجمالا إلى 350 مترا، وتنتهي ببئر على عمق 8 أمتار. في فصل الخريف من كل سنة تجتمع الخفافيش كي تختار الأنثى الذكر المناسب، ويظلان معا طوال مدة أشهر دون أن يتلاقحا لاختبار وفاء الزوج. ومع حلول فصل الربيع تبدأ مرحلة تكوين البويضة، ويتم الوضع ما بين شهري مايو ويونيو.
تم اكتشاف حشرة من نوع جديد ومن صنف بريستونيكوس كاديلاسي هنا بإثر القيد، وذلك سنة 1950. تؤكد بعض المصادر على أن هذه المغارة ربما كانت الممر القديم لوادي برنات الذي غير مساره نحو الجهة اليسرى. ما زلنا في منطقة أيت محمد، ووجهتنا هذه المرة بئر بولغمان التي تبعد عن القرية ب4 كيلومترات، حيث تظل قابعة على سفح الجبل. هؤلاء الفتيات يتعاقبن على هذه البئر مرتين أو أكثر في اليوم، وعليهن قطع مسافة 1 كيلومترات كلها محفوفة بالمخاطر وتحت أشعة شمس محرقة. كل أسرة تحاول أن توفر في البيت أكبر كمية ممكنة من الماء، وتقوم هذه البئر على غرار مثيلاتها في جميع القرى المغربية على سد حاجيات العديد من الدواوير والقرى. فضول هذه الفتيات يدفعهن إلى التساؤل عن وجود هذا المستغور ومغامرته على مراودة البئر. في سنة 1972 قام فريق من المستغورين الإسبان باستكشاف البئر والوادي معا، وقد وضعوا دراسة طبوغرافية لمسافة تقدر ب170 مترا. وحسب معلوماتهم يحتمل جدا أن يصل طول هذا الوادي الجوفي إلى 2 كيلومترين لولا الحواجز الحجرية الصعبة الاختراق. يبلغ عمق هذه البئر 32 مترا وتمتد على طول 170 مترا، ولعل ما يميزها عن باقي الآبار كونها في اتصال مباشر مع واد جوفي لا زال سرا من أسرار هذه المياه الباطنية، حيث تقف قطع صخرية ضخمة عائقا أمام استكشاف نهاية الوادي. إن من ينظر إلى هذا الاخضرار المترامي أمام أعيننا والوديان الجارية والعيون النابعة يعتقد بأن كمية التساقطات المطرية في هذه المناطق بالغة الأهمية، والعكس تماما هو الصحيح، إذ لولا وجود مياه جوفية وعيون المرتفعات الجبلية لما تمكنت هذه الأراضي من التزود بالماء والتخفيف من حدة الجفاف. ومما يسهل عملية نفاذ المياه إلى باطن الأرض
كون أغلب الطبقات الجيولوجية لهذه الجبال صخورا كلسية ذات طبيعة نفادية، الشيء الذي مهد إلى توفير خزان مائي أدى إلى تفجير العديد من الينابيع المائية على شكل عيون. إن دهشتنا وانبهارنا يفوقان كل وصف، ونحن نقف أمام هذه القنطرة الطبيعية إيمينيفري التي تعني باللغة العربية بوابة المغارة، التي حفرتها مياه الأمطار المنجرفة من الأعالي. وهذا دليل آخر على أن الماء له القدرة على الخلق والإبداع. إن المياه الجوفية من جراء احتكاكها بالأتربة والأحجار والصخور تتغذى وتستفيد من الأملاح المعدنية دون أن تفقد طعمها الحلو الزلال. إلا أن مياه عيون إيمينيفري كثيرة الملوحة، الشيء الذي دفعنا لنتساءل عن مصدر هذه الملوحة المفرطة. لم تكن في متناولنا أي مصادر نعتمد عليها للوصول إلى فك لغز ملوحة هذه المياه، إلا أن مساعدة أهل المنطقة كشفت لنا هذا المنجم من الملح الذي أصبح مهجورا بعدما كان منذ 5 سنوات خلت يضج بصخب العديد من العاملين. إن تاريخ تكوين طبقات هذه السلاسل الجبلية يعود إلى العصر الجيولوجي الثاني ما بين 200 و 135 مليون سنة. وما هذا البياض الساطع سوى بقايا ملح تشكل منذ أكثر من 200 مليون سنة في الترياسي الذي ينتمي إلى الحقبة الثانية، ورغم ذلك ظل وفيا على البقاء. بعض هؤلاء العمال قد قضى نحبه، والبعض لا يزال ينتظر حاملا معه ذكريات ملوحة مؤلمة. أنا بدأت العمل في هذا المنجم بعد وفاة الملك الراحل محمد الخامس ب2 وخلال مزاولتي لهذا العمل تعرضت إلى كسر في عمودي الفقري، أجريت بعده عملية كلفتني الكثير، وكاتبت كثيرا من الجهات دون أن أتلقى أي مساعدة أو رد. سنة 1970 بدأت العمل بمنجم إفرنتيزغت، وسنة 1985 أضيفت إلي مهمة الحراسة، حيث أصبحت أعمل من 7:07 صباحا إلى تمام 12 زوالا لكي أعود في الليل من أجل الحراسة، وبقيت أشتغل كحمال للملح وكحارس حتى أغلق المنجم أبوابه. لم أتلقى أجري بكامله ولم أستفد من حقوقي، وعشت أياما عسيرة، فلقد تدهورت صحتي وبقيت بدون شغل. فما العمل؟ كان علينا حمل قنطار و20 كيلوغراما من الملح الحجري لمسافة 2 كيلومترين ذهابا، ونقطع نفس المسافة إيابا. انظر إلى هذه العلامة في ظهري، إنها بقايا آثار معاناتنا اليومية مع الملح، والآن لا أحد يهتم بأمرنا. أغلق المنجم أبوابه ومضى كل إلى حال سبيله، وبقي العاملون عرضة للضياع. جبال عالية صامقة، وفجاج منعرجة ساحرة، ومياه عذبة جارية استطاعت أن تكسب شهرة عالمية لهذه المناطق التي تجلب مئات الهواة والمحترفين للتمتع بالسياحة الجبلية. ونظرا لوعورة الممرات وضيق الطرق ووجود أحجار كثيرة، يلجأ جل الزوار إلى استعمال البغال
لحمل أمتعتهم الثقيلة أو امتطائها أثناء العياء نظرا لطول المسافات التي يضطرون لقطعها مشيا على الأقدام. وبانتعاش هذه السياحة الجبلية ينضاف مورد عيش لبعض ساكنة هذه المنطقة. غادي نستخدم غير على حسابنا التوريست، على حسابنا البرا تسمر البهايم كتخيل. نعيش على الزراعة والفلاحة خلال فصل الشتاء، أما في فصل الصيف فتزدهر السياحة الجبلية في هذه المنطقة، فنعمل على كراء الدواب للسياح لحمل أمتعتهم نظرا لوعورة الممرات وبعد مسافة الأماكن التي يودون زيارتها. نعمل هنا خلال فصل الصيف ونقضي 3 أشهر بين زاوية أحنصال ويمازن وتاغية. إن اللجوء إلى استعمال البغال خلال هذه الرحلة فكرة جيدة، لأنها أتت بالجديد وهذا يسرنا. إن البغل حيوان طبيعي وأليف نستأنس برفقته. صعوبة هذه المناطق لا تسمح باستعمال وسائل أخرى كالسيارة، وعدم اللجوء إلى استعمال البنزين أو غيره له فوائد كثيرة للحفاظ على البيئة ومحاربة التلوث. ثم إن وجود البغال يسهل تنقلنا ويتيح لنا فرصة الوقوف عن قرب على مواطن الجمال التي تزخر بها هذه الطبيعة الفتانة، كما أننا نقترب أكثر من السكان ونمط حياتهم وكذلك المعمار. تعتبر عمالة أزيلال ونواحيها منطقة ذات أهمية كبرى في المجال السياحي، وذلك لكونها تتوفر على جميع المؤهلات تجعل الوافدين إليها من سياح يفضلون الإقامة بين أحضان الطبيعة. ونظرا لوعورة التضاريس فإن وجود مرشدين سياحيين اكتسبوا تجربة لاحتكاكهم الطويل أثناء مزاولتهم لهذه المهنة أصبح ضروريا كي تحقق السياحة أهدافها. تقريبا 15 عاما. منذ 15 عاما تقريبا وأنا أقوم بهذه الأسفار بمعية السياح. أستغرق 11 يوما مشيا على الأقدام لأصل أخيرا إلى هذا المكان. إنها منطقة سياحية غاية في المتعة والاستجمام وفريدة من نوعها، وهي من بين الأماكن الأكثر روعة في أزيلال والأطلس. دائما بين أحضان طبيعة خلابة وعلى قمم جبال الأطلس الشاهقة يتحرك هذا الفضاء النابض بالحياة والحركة، لتبدو لنا شلالات أزود كدموع فرح من عين لا تنضب. ويمتد طول ارتفاع هذه الشلالات على مدى 3 طبقات، الشيء الذي أعطاها هذه الميزة التي بوأتها مكانة عالمية. وما هذه الحركة التي نطل عليها سوى دليل على أن الطبيعة قادرة على توفير حياة العيش والاستقرار للأفراد والجماعات بجانب المتعة والاستجمام والترويح عن النفس. بدأ استعمال القوارب في هذا الحوض منذ 5 سنوات تقريبا، والزائرون يقبلون على استعمال القوارب خوفا من السقوط أو الانزلاق، وهذا مورد عيشنا. نقوم بهذا العمل طوال السنة تقريبا، حيث يتوافد زوار مغاربة وأجانب. لدينا 10 قوارب، 2 فقط يشتغلان كل يوم.
وللسباحة في الماء العذب لهذا الحوض متعة خاصة ورغبة لا تقاوم. وكما أن للماء سلطانا قويا على الطبيعة بإعطائها الرونق والحياة، وبما أن الماء يشغل ثلثي مساحة الأرض، كما أن انعدامه سيؤدي حتما إلى الموت والفناء، ندرك آنذاك إحساسنا بالدهشة والانبهار كلما وقفنا نتأمله ونصغي إلى خريره. هذا الشعور ملازم للإنسان كيفما كان لونه أو وطنه أو دينه. إنه فعلا كنز ثمين ونعمة ربانية أوصانا بالحفاظ عليها وردها كما ترد الأمانة، فهل نحن وافون؟